السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ريزو بالبيت انظف واوفر، طريقة سهلة وبسيطة، والصلصة احنا نسويها موجودة، مكونات كلها عندنا متوفرة ان شاء الله بالبيت. هتشوفون هذا الجمال كله، وهاي الكمية من صدر دجاج واحد ما شاء الله. لا تنسونا بال like و share، شيروا الفيديو بلايكاتكم الحلوة، نريدها هواية هواية. دخلوا على الفيديو شوفوا الطريقة. السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم راح نسوي strips الدجاج، طريقة سهلة وبسيطة، خليكم ويانا. راح نقطع الدجاج طبعا قطع وسط، لا ثخينة ولا رفيعة كلش، هالشكل هذا هالشكل نقطعها. هسه راح نضيف الليمون، هنسوي الصلصة. وهذا بصل بودرة، هاي ثوم بودرة، قليل من البابريكا، بهارات دجاج، بهارات جبن، ملح، كمون. هنا نضيف فلفل أسود، وراح نضيف كاتشب، وراح نضيف هنا مستردة الخردل، فشي بسيط نص ملعقة. وهنا نضيف حليب. طبعا نخبطهم زين حتى يتجانسون. هسه راح نضيف الدجاج، نترك هاي الدجاج بالصلصة تقريبا فد ربع ساعة. هنسوي الريزو، طبعا هنضيف البصل، هنضيف نوم بصرة، دارسين، كزبرة، بهارات فنجر، بهارات ريزو، فلفل أسود، دبس الرمان، نضيف كاتشب طبعا، وآخر شي نضيف ملح. ضفت قطعة ماجي طبعا. راح نضيف التمن، الرز البسمتي طبعا انا ناقعته صار نص ساعة. راح نضيف هنا طبعا طحين اللي راح نسوي بيها strips. هنضيف 3 ملاعق طحين، وهنضيف ملعقة نشا حتى يقرمش لي الستريبس. راح اضيف بابريكا قليلة، حضيف زنجبيل قليل، وهنا عندي baking powder على مود ينطيني فد قرمشة، فد نص ملعقة شاي. طبعا ما ننسى الملح حتى ينطيني الطعم للطحين. هسه احنا هنا راح نبدي نتبله بالطحين. هالشكل. هالشكل هذا. راح نبدي نقلي. طبعا راح نبدي نقليهم، لازم الزيت يكون غزير وساخن كلش حتى يقرمش عندي وما اقلبه رأسا. والنار متوسطة تكون. ما اخلي كمية هواية. طبعا هاي من صدر دجاج، شوفوا كمية ما شاء الله، صدر دجاج واحد صارت عندي هاي الكمية، وهاي عندي بعد هنا بالقلاية. شوفوها شكلها ولونها، شوفوا شلون مقرمشة. وسويت هذا الريزو الرز. طبعا حنسوي الصلصة. كاتشب راح نضيف، ضفنا الكاتشب، المايونيز والخردل المستردة، وضفنا فلفل أسود وملح وبهارات جبن. هاي الصلصة اللي تنضاف على الريزو. طبعا شوفوا الكمية ما شاء الله، ضيف عليها الصلصة. أسهل وأسرع وموفر طبعا بالبيت. أتمنى الفيديو عجبكم. هاي بصدر دجاج والتمن موجود بالبيت، الرز. أتمنى الطريقة عجبتكم، جربوها وشوفوها. أشوفكم على خير بفيديو جديد. لا تنسونا ب like و share. أنا شيف سحر، مع السلامة.